النهارده بقى هنعمل مع بعض حاجة جميلة، هي مخبوزات ايطالي بكريمة ايطالي. الكريمة دي معمولة بالليمون، وبرضك المخبوزات دي معمولة بالليمون. وهنشوف بقى ايه هنعملها ازاي مع بعض، وطعمها جميل جدا جدا جدا، لازم تجربوها. ماشي، احنا هنحتاج معانا كوباية لبن و12 جرام خميرة، نقلبها مع بعض. وهنحط السكر 80 جرام سكر، قايله لكم الجرامات اهو عشان ايه يبقى كل حاجه مظبوطه. و60 جرام زيت وبيضتين اهو، نقلب مع بعض. حطينا البيضتين وحطينا الخميره والسكر والزيت واللبن، نقلب كويس جدا جدا جدا. هما هنا بيحبوا يستخدموا الخميره الصبح، دي احسن، بتجيب نتيجه جميله جدا اهو زي ما شايفين. وهنبشر بقى ليمون زي ما شايفين كده كفايه. الليمون بيدي ليها طعم جميل جدا وريحه حلوه. وهنحط فانيليا، هنحط رشه الفانيليا بتاعتنا. ودلوقتي بقى هنحط دقيق، هنحتاج 550 جرام دقيق. ودي اهو الكوبايه التانية اهو زي ما احنا شايفين دلوقتي اهو. نعجن العجين بتاعنا. انا لسه ما حطيتش اخر 50 جرام دقيق، هحطهم بس ايه اقلب كده ونشوف ايه. زي ما شايفين كده العجينه بتاعتنا. نحط بقى ايه ال50 جرام اللي فاضلين وايه، ونقلب ونشوف مع بعض اهو. زي ما شايفين احنا ايه حطينا ال50 جرام دقيق كمان اهو. هو هنا الفطار الصبح بيبقى حاجات مخبوزات كده زي الكرواسون، المخبوزات زي اللي انا بعملها لكم دي مع كوبايه قهوه. هو ده الفطار عندنا هنا. انا بعمل لكم المخبوزات دي عشان تعملوها بقى في البيت وتشوفوا طعمها جميل جدا جدا، وريحتها جميله عشان فيها الليمون، قشر الليمون مديها ريحه جميله قوي يعني. احنا لسه بقى عايزين نلم العجين تاني. انا احتجت كمان كوبايه دقيق كامله وحطيتها. وكل شويه وانا بقلب وبعجن لازم تعجنوها كويس جدا. لو ايديا لزقت بلمسها بردك في الدقيق واشتغل تاني اهو. زي ما احنا شايفين كده لازم تتعجن كويس جدا جدا. المس ايدي بردك لشويه دقيق اهو كده، بس ايه ما تزوديش عشان ما تنشفش معاكي، يعني حاجه بسيطه خالص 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 لغايه لما تلم معاكي. هلمها وهرجع اوريها لكم بقى. شايفين اهو احنا خلاص ايه عجنتها كويس جدا وطريه ازاي. كل شويه ترشي دقيق على الكونتر وتلميها، او في الطبق زي ما انا عملت كده، رشيت دقيق ولميتها. ماشي، واهم حاجه تعجني فيها كويس جدا لمده على الاقل 10 دقايق. ماشي، هنسيبها بقى ايه، هنغطيها وهنسيبها ايه يعني نص ساعه. ماشي، وبعد كده هنشوف هنكمل هنعمل ايه مع بعض. شفت بقى العجينه اهي بعد ما خمرت، سيبناها نص ساعه تخمر. ماشي، ونقعنا زبيب في شويه ميه. ماشي، هنشوف دلوقتي هنعمل ايه في العجينه. ودلوقتي اهو شايفين العجينه اهي بعد ما طلعناها اهي. هنفردها بقى بالقشابه اهي، نحاول نفردها اهو زي ما شايفين كده. نحاول نفردها كويس جدا، ومش عايزينها رفيعه قوي ولا مليانه، يعني هوريكم السمك اللي احنا عايزينه. ممكن نقسمها عشان انا المكان عندي صغير، هقسمها ونفردها مع بعض. اهي انا قسمتها وحطيت تحتيها دقيق كويس عشان افرد براحتي اهو. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم جدا اهو. بصوا ده السمك اللي انا عايزاه اهو، ولا رفيع ولا تخين. ماشي، هنبتدي بقى نحط الكريمه دلوقتي. بقى احنا هنعمل مع بعض ان شاء الله الكريمه اللي بنحشي بيها الحلويات. الكريمه دي ايطاليه بطريقه يعني ايطاليه. هنعمل ايه، هنجيب بيضايه واحده ونحط 50 جرام سكر، 15 جرام نشا اهو،
هنقلب كويس جدا النشا مع البيض السكر. الكريمة دي يا جماعة ما اقولكمش طعمها ايه جميل والله. لو عايزة تضاعفي الكمية وتعملي كمية اكتر طبعا دي حرية شخصية، بس انا عاملة على قد ايه اللي انا عايزاه زي ما انتوا شايفين. وهنحط ايه كوباية لبن 250 جرام، وبعد كده هنقشر ليمونة. طبعا احنا هنا الليمون عندنا كبير شوية، فانتوا قشروا بقى عندكم انتوا ليمونة واحدة، يعني ليمونة واحدة صغيرة. انا حتة بس كده اهي، حتتين قشرتين ليمون اهو قطعناهم وحطيناهم، وهحط بقى على النار. انا دلوقتي رفعت الكريمة هي على النار، افضل اقلب فيها ما اشيلش ايدي ابدا من التقليب لغاية لما ايه، لما تغلي وتمسك شوية، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. الكريمة دي يا جماعة بيحشوا بيها الكرواسون، بيحشوا بيها كل حاجة. الكريمة دي جميلة جدا، ان شاء الله هنعمل مع بعض حاجات كتير حلوة وهتشوفوا الكريمة دي بنستخدمها في ايه، وهنجرب مع بعض وهتقولي لي رأيكم ان شاء الله. اهو دلوقتي زي ما شايفين اهو بدأ يتقل شوية اهو. انا مستمرة في التقليب اهو لغاية لما يتقل خالص ويغلي اهو. قشر الليمون اهو عامل له ريحة جميلة جدا اهو، بدأ يغلي اهو. بصوا كده خلاص بقى نطفي عليه. بصوا انا عايزاكم تشوفوا السمك بتاعها، يعني مش تقيلة قوي ولا خفيفة قوي، عشان هي لسه هتمسك نفسها. يعني دي بتستخدم حشوة اي حاجة عشان تبقى سهلة ان انت تفرديها، فما تزوديش عن الجرامات بتاعت النشا اللي انا قلتها، اللي هي 15 جرام لكوباية اللبن. كوباية اللبن تبقى 250 جرام. وطبعا ايه هنشوف بقى ايه احنا هنعمل بيها ايه بعد كده في فيديوهات تانية كتير. ودلوقتي ايه هنشيل قشر الليمون منها، يعني زي ما شايفين اهو هنشيل قشر الليمون. خلاص احنا كده ايه مش عايزينه تاني. حتى لو قدمتيها للاطفال كده كمهلبية يعني زي بودنج، هو زي البودنج طعمها جميل جدا. هنبتدي نحط بقى الكريمة اللي احنا عملناها. الكريمة دي ليها طعم جميل جدا اهو. نفرش كده طبقة من الكريمة حلوة ومفيدة جدا كمان اهو كده. وبعدين نحط بقى شوية زبيب، نصفيه شوية بالمية ونحط اهو زي ما شايفين كده، نوزعه نحاول نوزعه. مش هتستخدم كتير يعني من الزبيب، هو حاجة بسيطة جدا بس بيديله طعم وبيديله شياكة كمان لما يستوي هتشوفوا شكله جميل ازاي. اهو بقى هنحاول نلف كده زي الرول اهو. طب نلف كويس زي ما احنا شايفين كده. بصوا بقى اهو احنا لفينا اهو. نحاول نقفل كويس، نتك عليها سن بسيطة كده زي ما احنا شايفين اهو. نحاول نقفلها بالراحة بالراحة كده، وهنقطع بقى بالسكينة وهنحط بقى نبص في صينية مدهونة زيت. نقطع كده بالمنظر ده، نفتحها سن كده من فوق. بصوا كده انا بقطع الرول بتاعي اهو كريمة فيه، وبعدين ارص في الصينية. ودلوقتي زي ما شايفين احنا رصيناهم، هنسيبهم بقى ساعة يخمروا تاني وبعد كده هنحطهم في الفرن اهو. زي ما شايفين النص التاني بقى انا النهارده بفرده اهو معاكم. عجينة جميلة جدا ولينة اهو. زي ما شايفين احنا بنحط دلوقتي الكريمة الجزء التاني اهو. هنوريه لكم تاني عشان تبقى ايه سهلة عليكم اهي.
بس ما تحشوهاش قوي عشان ما تقعدش تطلع وانتي بتقطعيها ما تتعبكيش. بس كده. هنحط بقى الزبيب، تصفيه بالمية كويس، تحطيه اهو. خلاص كده كفاية. وهنلفها بقى اهو زي ما احنا شايفين بنلفها اهو، نقطع كده زي ما احنا شايفين وهنرص. بصوا دلوقتي ما شاء الله، بصوا طلعت ازاي وجميل ازاي، طرية ازاي، بصوا ما شاء الله. كريمة، بصوا كريمة من جوه ازاي، عاملة ازاي، جميلة جدا جدا جدا، وشكلها شيك جدا وتحفة. وبالهنا والشفا. ولازم تجربوها وتبعتولي في الكومنتات ايه رأيكم. العجينة بصوا هشة ازاي وطرية وناعمة جدا. لو عايزة بقى لمعيها بمربى، بس هي ما بتتلمعش، هي حلوة كده، او بسكر بودرة عليها شوية لبن صغيرين، يعني معلقتين سكر بودرة على معلقة لبن، وتلمعيها بيها، طعمها فظيع جدا. بالهنا والشفا، لازم تجربوها وتعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب عشان تتابعوا كل جديد. بصوا بقى شكلها عامل ازاي، بصوا ما شاء الله، بصوا الكريمة طالعة ازاي، بصوا بصوا جمالها، شايفين. تخمير كويس فترة طويلة هو ده اللي بيظبط معاكي الحاجة. واهي انا صورتها لكم عشان اقدمها لكم اهي. بصوا بقى، بصوا هشة ازاي. هنا بيعتمدوا على التخمير لمدة طويلة، هو ده اللي بيطلع الحاجة حلوة جدا وعجينتها جميلة جدا وطرية. نشوفكم تاني في فيديو جديد، في حاجة جديدة وتجربة جديدة، وبالهنا والشفا.